أزول ولا نازول، نبقاو ديما مع السلسلة الحسنية كيف العادة. خرجنا بهذا الفيديو باش نعطيوكم الحجة ونعطيوكم الدليل، لأن هذيك راها زريبة ماشي دولة. وغادي نعقبوا على داك الفيديو اللي رسلنا اللي قبل هذا الفيديو هذا. علاش قلت لكم راها الزريبه؟ هذاك الموت اللي تيموت، هذاك الموت اللي تيموت عندهم في الويدان وفي البحور، بحال هذاك الدري ديال القنيطره وهذوك التلاميذ اللي ماتوا في بوزنيقه. تنقول لكم داك الشيء راه ممنهج وبالعاني وبالحجه والدليل. واش دابا دخلنا عليكم بالله فين هاد المياه والغابات؟ ما هو دور المياه والغابات؟ هذاك وزارات المياه والغابات كي تيقولوا ما كاين لا وزارة ولا هم يحزنون. راه قلناها لكم، هذاك الشيء راه غير حبرون على جدران او صباغه على جدران، فهمتي؟ هذاك الشيء راه غير صباغه باش كاتبين السميات، المؤسسات، وزارات كذا وزارات كذا وزارات كذا، وما كاين حتى لعبه. واش دابا داخلنا عليكم بالله هذاك الويدان وهذاك الغابات فين العسه اللي تتكون فيهم؟ فين العسه اللي تتكون فيهم؟ الله، فين العسه اللي تتكون فيهم؟ علاش هذاك الشيء ما داروش فيه العسه؟ واش تبقى هذاك الشيء مهمش، فهمتي؟ باش العصابة دير ما بغاش، فهمتي؟ تلقى واد بلا عسه، تلقى غابه بلا عسه، فهمتي؟ في الدانيه اش نقولوا لها؟ الزريبه. الزريبه هي في الدانيه. واش دخلنا عليكم بالله هذاك نقولوا ذاك الولد غراق بوحدو، نقولوا اما ما الولد ما غرقش بوحدو، هذاك راه اغتيال سياسي. هذاك الدري نابغه، وقلنا لكم كلهم تبرقيق الموروث وعيش لا تموت، فهمتي؟ وهذوك شياطين من الانس وما تيبانوش، موصينهم وصايه من تحت الدب كي تنقولوا حنا، من تحت الطبلة هذاك الشيء ما تيبانش هذاك الوصايه، فهمتي؟ كله اللي تيقرا مزيان وحسيتو به تيقرا مزيان هو المجتهد في القسم، خصكم تقضيو عليه. وراه قلت لكم غير المخابرات بيناتهم، واحد تيطحن واحد وواحد تيقتل واحد وواحد ما عارف واحد. شكون اللي عارفهم؟ هو محمد السيكليس، هو اللي عارف هاد السير، فهمتي؟ وهاد السير راه حنا سنفضحوه لكم باش تعيقوا وتفيقوا وتكونوا رجال تواجهوا داك الفيروس، السبب ديال الدمار ديال الكره الارضية، وسبب الدمار ديال الارض اللي كانت سميتها المغرب، وخرجوا منها ابطال. دابا رجع عزريبه هاد مول القناطر، ها مول الشامير. وعلاش تيلبس بعدا داك التشاميرات؟ فيهم بالرسالات بزاف باش يتحترف بالالوان الرايات ديال العالم، وباش يغطي على الجسم ديالو، فهمتي؟ لحقاش مديفورمي، منين كان غليظ من الفوق ورقيق من التحت، كان عنده الفصاله ديال القرعة، فهمتي؟ هو اللي دمر شمال افريقيا ودمر العالم ودمر كل شيء. شوف البلاد كيف رجع زريبه. هذاك الدري وكان حنا نقولوا ماس راسو. لا خويا، ما تيكونوش البلايك مكتوبين في الويدان، ما تتكونش العسه في الويدان. دابا انا تنهضر مع موالين العقل، نتوما بعقلكم وانا احمق، وفكروا معايا. واش هاد الواد هذا بلا عسه؟ واش هاد الغابة بلا عسه؟ ها هي الغابة هنايا ديال امازون، والواد ديال امازون اكبر نهر في العالم. كتسمع ولا ما تسمعش؟ وعندهم السفر عليه، الا بغيتي تسافر على الواد ديال الامازون تتسافر عليه، فهمتي؟ عندهم السفر على الواد والسفر على البحر من المدينة للمدينة، تنقول لكم هادشي، والسفر على القطار والسفر على الطائرة. هنايا سمعتي ولا ما سمعتيش؟ اسمع، عندهم السفر في البحر من المدينة للمدينة، وفي القطار، وفي الواد، وفي الطائرة. هادشي غير من المدينة للمدينة، ماشي من دولة لدولة. تنفسر لك باش تفهم شنو هو. انتوما واد صغير، واد ديال سبو، واخا حنا نقول نتوما راه عندكم كبير، اما غادي يجي يتقاد مع الامازون ما غاديش يتقاد. النهر الامازون راه اكبر نهر في العالم وكله فيه العسه. هذاك الشيء راه شفتو بعيني، ما تيقوليش شي واحد اصاحبي، ما تيقوليش شي واحد. دايرين الحراسة المشددة على الواد وعلى الغابة. واش كتسمعوا ولا ما كتسمعوش؟ دايرين داك الطياير باش يراقبوا الطياير بدون طيار، والمروحيات هذيك الهليكوبتر، وال gendarmes. ال gendarmes كل 10 كيلومتر تتلقى فيها barrage ديال ال gendarmes في البر في الواد. ودوك الطائرات بدون طيار فيهم الكاميرات، وداك الكاميرات فين تيسنيو عندهم عند الطوموبيلات للدرك الملكي. اشو اللي تيقول لك دولة، هادي الا قال لك دولة راها دولة، فهمتي؟ نتوما غير زريبه غوله مهبوله ما تفرشش من الحموصه من الفوله، نتوما ماشي دولة. واش فهمتوها ولا ما فهمتوهاش؟ شتي الناس كي تتخدم؟ نتوما عندكم بزاف ديال الفلوس، وبالحق عندكم بزاف ديال التحميريات، وبزاف ديال الجوع، وبزاف ديال الانتهازيه، يا المستبدين يا الديكتاتوريين. الله هادو بحالكم بحالهم. ودابا نهضروا وراه الدولة ديال الزريبه وراه قبل البرازيل. سمعتيها ولا ما سمعتيهاش؟ غير المدينة فين خلاقيت انا، غير المدينة فين خلاقيت انا، شو شحال من قرن عندها مدينة فاس اللي تعيطوا لها العاصمة العلمية، ومن كرطينها لا من البنية التحتية ولا من مواليها ولا من كل شيء. ودابا نتوما الدري حنا نقولوا مات راسو، وهذاك الدري مات راسو يا خويا، هذاك الدري مات راسو. فين هاد العسه ديال الواد؟ فين هاد البلايك؟ الدير ممنوع السباحة، وغادي تكون عسه تما. فين هاد الوزارة؟ فين هاد الوزارة؟ وزارة المياه والغابه، هذا هو الشغل ديالها، هذا هو الشغل ديالها، هذا هو الشغل ديالها. تيكون عندها العسه ديالها في الغيب وفي كل شيء. نتوما هادشي غايب عليكم. غنقولوا حنا هذاك الدري مات راسو، وبالحق نتوما اللي قتلتوه 99%. لحقاش علاش خليتو داكشي مهمش؟ باش تقضيو تما الغرض الاجرام ديالكم في داك الغياب. شحال من واحد حرقتوه في غابه، هذاك اللي حرقوه ولاد هذاك الضابط ديال المخابرات شاباط، اللي حرقوا داك الحر، حرقوه في الغابة وقتلوه، ديال عين الشقف في مدينة فاس. عين الشقف هي اللي جاية على الطريق ديال بن سوده. فهمتوا انتونيش؟ علاش تنقول لكم راه ما تنتهموكمش على الباطل، هذاك الشيء راه واقعي. هذاك الطفل شفتوه نابغه وانتوما اللي قتلتوه، نتوما اللي قتلتوه. فين هاد العسه هادي؟ فين المياه والغابات؟ حنا نقولوا مات راسو، فين حنايا؟ رحنا في غابه، رحنا زريبه، هي هادي زريبه. باش ما تقولوش ظلمناكم بهذا الاسم هذا، مازال ما تقولوش ظلمناكم بهذا الاسم. وراك شفتوا الجرائم والتبهديله اللي زدتو تبهدلتو، جريمة تابعه جريمة، جريمة تابعه جريمة، جريمة تابعه جريمة. ويلي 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 ويلي، العالم تفرج فيكم اصاحبي. كتقولوا نتوما الدولة العميقة، وهذاك بوت شامير، هذاك محمد السيكليس، داك الشفار، داك النهاب، تيقول لك حفيد الرسول. تنبقى دابا انا الله يعطيني وجهكم بعدا، الله يعطيني وجهكم، الله يعطيني وجهكم، الله يعطيني وجهكم. شو شحال ديال الارواح قتلتو. عاوتاني هذوك التلاميذ دينهم قال قلت لهم يلا يلا واش نمشيو لبوزنيقه، للسياحة لبوزنيقه، وخليتو 14 طفل اللي مات، ماشي عنوة هذوك، عزلتو غير الاطفال غير القراية. انا عارفين القوالب ديالكم كيفاش تمشيو. وهذاك الدري هذاك اليتيم مسكين اللي مربيها غير جداتو، فهمتي، مربيها غير جداتو، وبيتها مسكينه في الواد، وكتقولوا لا سير تيلوحوا الواد بوحدو. شتي هي مساخة الوالدين، كتقولوا نتوما كتبجعوا الدولة العميقة. بالحق نقول لكم راه ما بقى لكم والو. هذه هي الورقة التالية باش تتلعبوا بالاجرام السياسة الهروب الى الامام والمشاكسه والتعنت، فهمتي. وبالحق الله سبحانه عز وجل راه في السماء، فهمتي، الله راه في السماء، الله هو اللي غادي ياخذ فيكم الحق، فهمتي، والله هو اللي غادي يهبطكم. وبالحق الله قال لك دير السبب، فهمتي، دير السبب. نوضوا يا مساخة الوالدين، نوضوا واجهوا هاد العدو، هاد السرطان هذا، هذاك الويل، هذاك الويل، هذاك التريك، هذا الويل هو غادي يخلي لكم ويل واحد اخر. هو غادي يخلي لكم ويل واحد اخر. علاش دايرين هذاك وزارات المياه والغابه؟ دخلنا عليكم بالله، علاش دايرينها؟ علاش دايرينها؟ علاش دايرينها؟ وزارات المياه والغابات، الصباغه لاصقه على الحيط والكذوب ديالكم. فين الحراسة؟ فين الحراسة ديال الويدان؟ فين الحراسة ديال الغابات؟ راه كاين الفوسفات اخويا، ما تعطيناش من جيبك. راه كاين الذهب اخويا، ما تعطيناش من جيبك. راه كاين الحوت اخويا، ما تعطيناش من جيبك. راه الشينوا شنو تتصنع؟ السخط. الكاميرات دايرينهم بالفيلات، وفي باب القصور، اللي جبتي نتايا، هذاك الشركة ديال العسه من اسرائيل، باش تحضي لك القصور، فهمتي يا صاحب الاوسمه والقصور، باش تحضي لك القصور. الكاميرات ديرهم في القصوره ديالك، وباش تحضي الناس ما دايرش القصور، ما دايرش الكاميرات، ديرهم في القصور ديالك. احنا قلنا لك الغابة ديال الامازون شحال فيها من كيلومتر، وكلها محروسه، والبق ما يزهق، البق ما يزهق، والطياره بدون طيار غادية فيها الكاميرات، فيها كل شيء، وكتصور وكتعطي الطوموبيل ديال الدرك الملكي في وسط الطوموبيل تيشوفوا كل شيء. كانت شي حاجة قريبه، كانت شي حاجة قريبه، كانت شي حاجة قريبه، راهم تيزيدوا. كانت شي حاجة غتصلح لهم الطيارة بعدين تيركبوا في المروحيه ديال الهليكوبتر ويمشيو، تينقذوا دغيا الموقف، دغيا تينقذوا الموقف، دغيا في البلاصة، باش تعرف الناس كيف خدامه. نتوما بقيتو غير سرق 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 والرشاوي. شوف داك الصحراء شحال عطيتي عليه هاد الرشوة، باش تبني المغرب تردو كله كاميرات بالدروبه بالزناقي، السطوحه ديال الديور في المغرب يكونوا كاميرات. دايرين الكاميرات ليكم نتوما، المصلحة ديالكم، فهمتي، المصلحة ديالكم، المصلحة ديالكم دايرينها، فهمتي. مشى شاب ديال 16 عام، مشاو شباب هما هذوك 14 ديال الاطفال، اللي مشاو في البحر ديال بوزنيقه، قتلتهم بالعاني. هذاك اغتيالات سياسية للاطفال، فهمتي. ما تبغيوش اللي يقرا، ما تبغيوش التفتح، قلنا لكم نتوما الاعداء ديال الثقافة واعداء ديال التفتح، فهمتي. نتوما اعداء ديال الثقافة واعداء ديال التفتح، وكتلبس علينا داك الشاميرات. نكتفي بهذا القدر، وعاشت جمهورية الريف، والموت للخونه.